أيها الإخوة، أقدم في خدمتكم أقوالا ذهبية. قال أحد العظماء: الهمة طريق إلى معالي الأمور وقممها. معناه إذا تكون همتك عالية وتصل بها إلى الأمور العالية، إلى معالي الأمور، وتصل بها إلى ذروة الأمور وقممها، تصل بها إلى قمة الأمر إذا كانت همتك عالية وإذا كانت همتك عظيمة. قال أحد العلماء والعقلاء: مصارع الرجال تحت بروق الطمع. معناه الرجل يصرع في ذاك الوقت إذا طمع أحدا، فبالطمع يسرع ويخذل ويسكت. قال أحدنا: عز من قنع، ذل من طمع. يعني بالطمع الرجل يصير ذليلا، وبالقناعة يصير عزيزا. فالقناعة عز والطمع ذل. وقال أحد: الفرار عند الخوف أكيس، يعني كيس وعقل. الفرار عند الخوف والهرب، وهذا ليس من العيوب، إنما هي عقل وظرافة وفهم. فإن القرار والثبوت عند الخوف والثبوت عند الهلاك حماقة. قال أحد: لم يسحب الدهر من لم ينظر في العواقب. يعني الرجل لا ينظر في عواقبه فلا يسحبه الدهر، لا يسحبه الزمان، يهلك. وكذلك يمكن أن يتردى من أعلى إلى أسفل. وقال أحد: إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. معناه إذا نزل أمر الله ونزل التقدير ونزل القضاء فيضيق الفضاء، لا يمكن لك أن تنفذ ذلك الأمر. قال أعرابي أحد الأعراب: إياك والعجلة فإن العرب تكنيها أم الندامات. يعني العجلة ندامة، لأن صاحب العجلة يقول قبل أن يعلم، يتكلم قبل أن يعلم حقيقة الأمر، ويجيب قبل أن يفهم. لا يفهم أولا يجيب ثم يريد أن يفهم، ويعزم قبل يفكر، ويقطع قبل يقدر، ويحمد قبل يجرب، ويذم بعد الحمد.